اللهم صل على سيدنا محمد. مصطلح التصوف لم يعرف في بداية الدعوة الإسلامية وحتى في زمن الخلافة الراشدة هذا المصطلح، فمصطلح جديد خرج في القرن الثاني أو عرف في القرن الثاني الهجري. فمن أين جاء هذه التسمية؟ اختلف الكتاب أو الذين قالوا عن أو اهتموا بالتصوف في تعريف في هذا المصطلح. فقسم من قال بأنه، وهو طبعا أرجح الأقوال، بأنه يرجع إلى أهل التصوف أو أهل الصفة. قسم من قال بأنه هؤلاء أهل الصفة، لأنه كلما يؤذن المؤذن للصلاة كانوا في الصف الأول، يقفون في الصف الأول لأنه كانوا قريبين، فقيل لأنه من الصف الأول. وقيل من لبس الصوف، يعني كانوا قسم من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، مثلا أبو عبيدة الجراح رضي الله عنه كان يلبس الصوف، وقيل من لبس الصوف. طريقة أما لدواي حضرة علي لدواي پیغمبر صلى الله عليه وسلم، پیغمبر دستی حضرة علي قلت وبرزي كرت فرموي من كنت مولاه فإن هذا علي مولاه. هاش كسي مني بقوري خوي قبول كردوا أبي حضرة علي قبول كرد. إنجا دواي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كوفاتي كردوا دواي حضرة أبو بكر وعمر وعثمان، حضرة علي دسي بيا كردوا دس بدس هاتوا أم سلسلة حتى امرو لسدسي شيخ محمدي كزنزان كسروشي أم طريقتي لعالم الإسلام. الطريق مفتوح، والطريقة مفتوحة والسلوك مفتوح لأي كان لمن يرغب، خاصة بالنسبة للطريقة العلية القادرية الكزنزانية، مفتوح للجميع، ليس فيه لا امتحان ولا كذا، وإنما أي إنسان راغب يأتي إلى أن يسلك الطريق فيعطى الطريقة. كلمة كزنزاني للشيخ كريم وهاتوا باوشي بابي أم شيخي حازرية هرب جنجي عبدایەتی خوای کردووە و طریقەتی لە خزمەت خاڵۆی خۆی سەی عەبدولقادری قازانقایە وەرگرتووە، چۆتە خەڵوەوە کەس پێی نەزانیوە، ئەو سڕێی ئاشکرا نەکردووە تا 6 مانگ لە خەڵوەی یەکەم 6 مانگ ماوەتەوە تا خەڵوەی تەواو کردووە، ئینجا هاتووە و بۆتە شایی و خۆشی ئەوان وایان زانی نەماوە. ئیتر خاڵۆی ئەو زەمانە سەی عەبدولقادری قازانقایە ئەو رئيس طريقة بوا إرادة خوا بأمري خوا وبأمري بيغمر أم طريقته أم سري أم طريقته دا بالشيخ كريم. شيخ كريم سور مشهورة كبي أنا شايك نزان. هرشي ولاتي لد كوري عرض هي تشيك نزاني لي. لەم شوێن و مەکانەتەی ئێمە فارسی تایە، کوردی تایە، عەرەبی تایە، تورکمانی تایە، هەموو نەتەوە و زمانەکان لێرە کۆبوونەتەوە. نحن في هذه التكية القادرية جميعنا كأهل، وجميعنا ليس فينا أي فرق بين عربي ولا عجمي. بدءا النبي عليه الصلاة والسلام لما الله سبحانه وتعالى أمر واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كالحبل كهذه المسبحة. احنا حلقتنا حلقة القادرية الكزنزانية وقوف، نبدي بأول ذكر بالحلقة هو الاستغفار.
فحلقة الذكر تذكر الله سبحانه وتعالى بصوت عالي، ودائما الخليفة الذي يدير الحلقة يقول ثم يردد بعده أهل الحلقة. الطريقة العلية القادرية كزنزانية الأذكار مالها كلها جهرية، كلها جهرية. اللي هي جهرية طريقتنا نقول بأنه حديث الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ما زال لسانك رطبا بذكر الله. إذن اللسان يجب أن يتحرك، ولا يتحرك اللسان إلا مع صوت. الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم لما دخل المدينة المنورة، وهذا كان أول إنشاد في الإسلام، لما دخل المدينة المنورة استقبلوه أهل المدينة المنورة بالدفوف. استعمل سيدنا الجيلاني مع الدف الطبلة وسموها طبلة الباز. سيدنا الجيلاني مبدأ في هذا الأمر قال كانت الجيوش يعني تدق الطبول في الحرب لشد أزر المقاتلين، ونحن الآن نضرب الطبل في الذكر لشد أزر الذاكرين، حتى نوحد يعني الذكر، نوحد صوت الذاكرين بضرب الطبل. در طریقت کسنزانی درویش‌ها موهاشون رو به نیت اینکه سنت حضرت رسول صلی الله علیه و سلم هست و اینکه به تبعیت کنن از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم، به این دلیل موهاشون رو بلند میکنن. و چرا اینکه سما میکنن؟ از قدیم الایام در عرفان اسلامی حرکاتی موسوم بوده که بهش میگفتن سما. هناك من يتصور بأنه الطريقة وحلقات الذكر هي فقط ضرب، مثل ما يقال المثل العام، هي ضرب أو إجراء فعاليات، ضرب الشيش سواء بالفم أو الخناجر في الرأس أو كذا. هذه المسألة ليست من منهج الذكر وليست من منهج الطريقة، وإنما هي كرامات تجرى للحاجة. عندما يأتي رجل وما يؤمن بشغلات الروحية، فقط يؤمن يقول لك أنا إنسان عادي، ماكو شيء اسمها علم باطن ولا كل شيء أشياء روحية، وإنما هي مسألة عادية. فهذه تجرى هذه العمليات خرقا للعادة وتسمى كرامات. كان بروفيسور تخصص كيمياء، يعني دكتوراه كيمياء سويدي، فجاء حضرة الشيخ قال لي تكلم معه عن هذا. تكلمت معه بس أنا أشوفه ما رايد يعني شيء، ما مهتم للموضوع. لكن عندما شاف الضرب وبيده بدأ يسحب الخنجر بنفسه وشفته تغير شكله، بعدين من جيته ورا ما انتهت قلت له يعني شنو رأيك في هذا الموضوع؟ قال بالضبط بلهجة إنجليزية، قال I lost my mind.